بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. مميز. الله الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله الله الله. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ هرك، نورت القلوب ونورت بلادنا الهند. بارك الله، تقبل الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله الله أكبر. ما شاء الله. يا قارئ العالم، مستوى العالم، قارئ شاب ما شاء الله، يا محرك القلوب. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. الله. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين. الله. نعم. الله أكبر. افتح عليك. ولسانا وشفتين. الله الله. وهديناه النجدين. ما شاء الله جميل. فلاقتحم العقبة. الله. اذكر الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه
فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر. ما شاء الله شيخ حرك، أنت تقرأ القرآن وتعلم المقامات وأنت تفسر القراءات والقرآن الكريم، ما شاء الله، جزاكم الله. زدنا يا علم وعلمنا يا أستاذ، ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله، تكبير تكبير، الله أكبر، ما شاء الله. والعقبة فك رقبة. نعم زدنا فك رقبة. فك رقبة أيوه مميز ما شاء الله. أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة الله أو مسكينا أيوه الله قرد أو مسكينا ذا متربة الله ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله ما شاء الله شيخ، أبكيت القلوب، هذه العيون تدمع والقلوب تخشع، ما شاء الله.